يعني أنا عم بفكر إيش بده يصير معنا، بدنا نموت، بدنا نوصل، الله لا يقدر نوصل، إيش بده يصير. يعني أنا كل هذا الهم بس. ومرة أجت 3 قذايف على منطقتنا، اجوا بس ما الحمد لله ما صار شيء، ما كنا نعرف كل هالأشياء، بعدين صارت وعرفنا تعلمنا.